سيت سكين قطعتين بسعر 1000 دينار، اليد مالتهم ملونة كلش نوعية. جدا حادة، شي كلش حلو للفطور. اول شي اشوفكم جمال هاي الدلة الفرفوري، هذا الشكل ملونة، طبعا متوفر بيها اكثر من لون، وبيها الاطار مالتها باللون الذهبي، اليد مالتها ايضا باللون الذهبي طلع ثابت. سعرها 4750، طبعا هذا السعر تلقوه يم بس مجمع 5.5. وبالاضافة حبايب مثل ما قلت لكم متوفر بيها اكثر من لون، وتقدرون تاخذون وياها هاي الواقيه الحرارية باللون الذهبي وبيها قاعدة خشب، سعرها 2000 دينار. خل اشوفكم جمال هذا الفنجان الفرفوري اللي حرفيا كلش فيكه. شوفوا جمال الماعون مالته على شكل ورقة، وهو يخبط. متكون من 6 قطع بسعر 17000، ومتوفر ايضا اكثر من لون. حبايب تقدرون تاخذون الفنجان لون والدله لون، تسووا set كامل. وايضا هاي الصينية الخشب، وبنفس الوقت تصير رحله، يعني تريدوها رحله او تريدوها صينية، بالحالتين ترهم. سعرها 7500. وايضا حبايب هذا الشكردان الخشب ويا ملعقة ايضا خشب، سعره 2500. والماعون قياس 4 انش، قياسه صغير فرفوري باللون الابيض، يفيدكم للزيتون او للزعتر، الاشياء اللي انتم تريدوها. سعر الاربع قطع ب1000 دينار. وهذا set الفطور اللي متكون من قطعتين، يد مالتهم خشب، سعره قطعتين 1000 دينار. والماعون الفرفور الابيض سياحي، سعر الثلاث قطع 1000 دينار بس. وايضا جمال هاي الملاعق الاكريليك الكريستال، بتفيدكم للعسل او الاشياء اللي انتم تريدوها، سعر الست قطع 1000 دينار. بالاضافة حبايب بعد متوفر هواي اشياء تقدرون تاخذون وتسوون تشكيله حلوة مثلكم. فرشاة الشعر الخشب اللي حيل حبيتوها، رجعنا جبناها لكم من جديد حبايب، كلش نوعيتها زينة، قياسها كبير، اليد مالتها كلش قوية، سعرها 2500. سلة ملابس حبايب متوفر بيها شكلين، قياسهم كلش كبير، بيهم غطاء، خل اشوفها لكم من الداخل، كلش واسعة وتاخذ هواي اشياء، ملابس او العاب، الشغلات اللي انتم تريدوها، هذا الشكل، وكلش قويات. اما سعر القطعة 9500، متوفر بيهم اكثر من لون. تلبيسة دوشة نفرين حبايب، الخامة مالتها تجنن، كلش ناعمة، تكون قديفة وكلش ثخينة، قياسها 240 في 260، تجي وياها 2 وجه مخدة، وايضا تكون مثل ما تشوفون لاستيك وكركش، فشي كلش مرتب، متوفر بيها اكثر من لون، سعرها 24.5. زاوية حمام هذا الشكل، شكله كلش لطيف، وايضا حبايب قياسها كلش مناسب، تاخذ هواي اشياء، وايضا تجي وياها البراغي مالتها حتى اذا تريدون تعلقوها بالحائط، وايضا من تقدرون تخلون اشياء من فوق بيها رف، متوفرة باللون البيجي، اما سعرها 8500. وايضا حبايب خل اشوفكم هاي المراية بالشكل المربع، الاطار مالتها باللون الابيض، قياسها كلش مناسب، قياسها وسط، هذا الجمال، فشي كلش بسيط، سعرها 6000. وينهم اهل الذوق؟ تعالوا حبايب خل اشوفكم جمال ونزاكة هذا الجلاس الزجاج تركي شفاف، هذا الشكل بقاعدة، قياسه كلش مناسب، فشي يجنن بصراحة، متكون من 6 قطع، وسعر السيت 12.5. بايركس بركان حراري بالشكل الدائري، قياسه كبير وكلش عميق، وايضا حبايب يكون زيتي بغطاء زجاج ايضا حراري، شكله كلش حلو وراح يفيدكم وياخذ هواي اشياء، وبنفس الوقت كلش نوعيته زينة وغني عن التعريف، اما سعره 15.5. وعرض خاص من قسم المفروشات على جمال هاي المدة بهذا الشكل، الخامة مالتها تجنن حبايب، قديفة. شوفوا جمال الأطراف مالتها تكون مشرشبة، وهذا الجهة الثانية مالتها متوفر بيها قياس 3 مترات في 75، سعرها 10,000. وأيضا حبايب متوفر بيها قياس 4 مترات في 75، سعرها 13,000 بس. وشوفوا جمال الأشكال والألوان مالتها، حرفيا تجنن. هاي الستيل قياسها كبير وبيها زخرفة باللون الذهبي، واليدات ايضا باللون الذهبي. شي كلش بسيط وحلو، وتاخذ هواي كوابل، استكاين، گلاصات. اما سعرها 8,500، ومتوفر بيهم اكثر من نقشة.